41 أستاذ سيد سلام. 41 يا ريس حاضر عن المتهمين الأول والثاني والثالث وكلات ثبت الإثبات. بداية ما عليك وقبل أن يتحدث المتهم الرابع يا ريس قاصر، هو عمل عملية وعمل توكيل. هو مش موجود، مش موجودة معايا لأنه أصلا هو عامل عملية وحتى هو عمل توكيل، والده عمل توكيل بما إنه والده طبيعي عليه ومعرفش يجيبه بظروف قهرة يعني، فأنا هترافع عن الثلاثة الأولانيين. بداية ما عليك وقبل أن نتحدث عما يتحاط في هذه القضية من أمور، فإنني على يقين بأن هيئة المحكمة الموقرة خير قارئ للأوراق، ويقال أن القانون أعمى، ونحن نقول أنتم بصره وبصيرته. وعلى ذلك معالي المستشار التمس من هيئة المحكمة الموقرة براءة المتهمين تأسيسا على بطلان القبض والتفتيش لعدم وجود إذن من النيابة العامة لدخول المنزل، عدم معقولية الواقعة واستحالة تصورها، كيدية الاتهام وتلفيقه، عدم وجود ثمة شاهد يعزز من أقوال الضابط محرر المحضر، بطلان تحريات المباحث سواء كانت تحريات مباحث مركز شرطة تلا بالتعاون مع رئيس مباحث الآثار بطنطا، أو كانت تحريات التي تمت عن طريق قسم السياحة وآثار الغربية لمكتبيتها وعدم جديتها، عدم وجود معاينة على المكان الواقعة من قبل مركز شرطة تلا أو من هيئة آثار الغربية لبيان عما إذا كان هناك حفرة في مكان الواقعة من عدم، انتفاء صلة المتهمين بالمضبوطات المحرزة، بطلان اعتراف المتهمين في محضر جمع الاستدلالات، انتفاء أركان الجريمة في حق المتهمين. فبداية معالي المستشار القضية المعروضة أمام هيئة المحكمة الموقرة قضية تنقيب على آثار، فمن المفترض أن يكون المكان يقع ضمن الأماكن الأثرية. فتكرمت المحكمة في الجلسة الماضية بتقديم بالتصريح لنا بشهادة من هيئة الآثار. الشهادة مضمونة معاليك أن قرية طوخ دلكة لا تقع ضمن الأماكن الأثرية ولا تخضع للقانون 117 لسنة 1983 وتعديلاته، وهو القانون اللي بيتحاكم به المتهمين تبع القيد والوصف بتاع النيابة العامة. أما فيما يتعلق معاليك بمحضر جمع الاستدلالات، لنرى أن الضابط أحمد بيه الشافعي وهو معاون مباحث انتقل بناء على بلاغ من الأهالي، وعندما وصل إلى المكان الواقعة فتح له المدعو وهو المتهم الرابع، والمنزل الخاص بسمير الإسكافي وهو دكتور في الجامعة في كفر الشيخ. دخل أحمد بيه الشافعي وبالنظر داخل المنزل قال إن أنا وجدت حفرة بعرض 4 في 4 متر وعمق 15 متر. طب إيه الأدوات المستخدمة في الحفر العميق ده معالي المستشار؟ 15 متر يعني فيما يقرب 5 أضواء. الأداة المستخدمة معاليك من المضبوطات المحرزة فأس واحدة. أي معالي المستشار موجود عدد فأس واحدة تم حفر بها حفرة 4 بعرض 4 في 4 بطول 15 متر. المتهمين الذين حاكموا أمام هيئة المحكمة الموقرة، المتهم الأول مأمور ضرائب، والثاني محامي، والثالث لصمص حقوق، فهم على وعي كافي بمجريات الأمور. أما فيما يتعلق بالتحريات معالي المستشار، فلو نظرنا لتحريات المباحث التي أجريت بمعرفة الرائد أحمد بيه الصياد رئيس وحدة مباحث تلا، قالت إيه التحريات؟ قالت التحريات بالتنسيق مع رئيس مباحث الآثار وسط الدلتا العقيد محمد طه لم تتوصل إلى حقيقة الواقعة. طب إزاي معالي المستشار واللي عامل المحضر واللي قابض على المتهمين واحد من رجالة أحمد بيه الصياد معاون مباحث، تيجي رئيس المباحث يقول لك لم تتوصل، يبقى ما فيش واقعة أصلا، يبقى ما فيش حاجة حصلت. أما فيما يتعلق بالمعاينة، المعاينة على المكان لو في واقعة بالفعل معالي المستشار كانت وجدت معاينة من مركز شرطة تلا أو من هيئة الآثار تقول لنا المعاينة دي فيها إيه؟ المعاينة دي موجودة فين؟ المعاينة دي موجودة عمقها قد إيه؟ عرضها قد إيه؟ طب الأدوات المستخدمة إيه؟ بناء عليه معاليك التمس وكل أمل في المحكمة لأن نفس الهيئة معاليك حكمت في قضية مماثلة وقل ودل. التمس البراءة معاليك يا ريس.